مرحبا يا صديقي، عامل ايه؟ احكيلي، وصلت ليه في رحلتك؟ لسه مكمل ولا بتتشتت؟ بتركز في اللي بتعمله ولا بتلاقي نفسك ضايع في عالم تاني؟ تمسك الموبايل وتتفرج على حاجات ملهاش علاقة باللي كنت بتعمله اصلا؟ لسه بتتشتت يا صديقي؟ طب تعالى نتكلم عن التشتت وليه بنتشتت وازاي نرجع نركز على الحاجة اللي كنا بنعملها. خليك معايا. في انواع كتير من التشتت. في التشتت الرقمي، اول واكبر سبب هو التكنولوجيا، الموبايل يا صديقي، والاشعارات والسوشيال ميديا اللي بقت جزء من حياتنا. عارف انك زهقت من كتر ما سمعت ناس كتير بتتكلم عن السوشيال ميديا، بس ده يثبت لك ان كلامنا كلنا صح. السوشيال ميديا مش مجرد اداة ترفيهية، دي مصممة عشان تسرق وقت وتخطف انتباهك، انت مصدر رزقها. كل مرة بيطلع لك اشعار عقلك بيحس ان هو اخد مكافأة صغيرة، فبتبقى عايز تشوف اشعار تاني، فتخش على الواتس بدون هدف لمجرد انك بتقول في عقلك يمكن حد بعت لي حاجه وانا ما شفتهاش، وانت مفيش حد بيعبرك اصلا، وكل الرسائل من جروب العيله. ما تزعلش يا صديقي، بهزر معاك. في بقى التشتت الطبيعي، الدماغ بتحب الجديد، عقلنا بيحب اي حاجه جديده ومثيره. طبيعي انك لما تلاقي حاجه ممتعه تسيب اللي في ايدك وتروح ليها. مثلا صحابك بيلعبوا كوره وانت قاعد بتذاكر، كلموك حجز كوره تنزل، ده اسمه التشتت الطبيعي، وده جزء من تركيبتنا كبشر. في بقى تشتت تاني اللي هو غياب الوضوح والاهداف. انا كنت عامل حلقه عن الاهداف وبروح شوف سيبها لك هنا او هنا، مش عارف هتظهر فين. لو مفيش رؤيه واضحه ومش عارف بالظبط انت عاوز ايه اللي عايز تعمله، او حتى مفيش خطه، عقلك هيدور على اي حاجه تانية يركز عليها، حتى لو مقاطع القطط على اليوتيوب. في بقى اللي بيقولك انا هعرف اعمل اكتر من مهمه في نفس الوقت، تعدد المهام، بيقنع نفسه انه شاطر في كده، ولكن في الحقيقه ان ده مش صح. عقلك ما يعرفش يركز في حاجتين بنفس الكفاءه، لازم حاجه تيجي على التانيه. لما تعمل اكتر من حاجه في نفس الوقت ده بيضيع طاقتك وتركيزك. وطبعا انا مش جاي اقول لك كده كخ وغلط وما تعملش كده تاني واعمل الصح. انا زي ما بجيب لك المشكله بجيب لك حلها، بس لازم تعرف اسباب المشكله الاول. كانك رايح للدكتور بيشخصك ويقول لك عندك ايه ويديك العلاج. انزل اعمل لايك بقى. اول شيء، حدد هدف واضح، وانا هنا مش بتكلم عن الاهداف طويله المدى، لا، الهدف المره دي مختلف. انا عاوزك كل يوم الصبح او قبل ما تنام اسال نفسك ايه الحاجات المهمه اللي لازم اخلصها او اللي اعملها بكره. لو هتسال نفسك قبل ما تنام اكتب 3 حاجات بس. ليه 3؟ عشان لو كترت في المهام عقلك هيشوف ان دي حاجات كتيره وصعبه ومش هيعمل ولا واحده فيهم، فانت كده هتعالج المشكله بمشكله تانية. ولو خلصت ال3 حاجات ولسه في وقت، اعمل حاجات تانية. كده بقى انا داخل على الكلام اللي مش هيعجبك. قلل استخدامك للموبايل. الموبايل اكبر عدو للتركيز، جرب تخليه بعيد عنك وقت الشغل على المهم، او على الاقل اطفي الاشعارات اللي ملهاش لازمه. ولو الموضوع صعب، في برنامج اسمه فوكس مود، ده بيقفل كل حاجه لفتره معينه انت اللي بتحددها. في بقى تقنيه اسمها بومودورو، دي كنت اتكلمت عنها في حلقه التسويف. التقنيه دي عبقريه بمعنى الكلمه. اشتغل 25 دقيقة من غير ما توقف بتركيزك الكامل وريح 5 دقايق، وهكذا لحد ما تخلص اللي انت بتعمله. ده مش بس بيزود تركيزك، لا كمان ده بيديك احساس بالانجاز مع كل فترة عمل وطاقة انك تكمل. حاول تنظم بيئتك، الفوضى بتسبب التشتت. لو مكتبك مليان حاجات كتير هتلاقي نفسك بتتشتت بسهولة. خلي مكان شغلك منظم ومعاك الحاجات اللي هتستخدمها وبس. السوشيال ميديا مش وحش، ولكن استخدامها غلط هو المشكلة. حدد وقت معين يوميا للسوشيال ميديا، مثلا ساعة بعد ما تخلص الشغل او قبل النوم، والباقي من اليوم ركز على الحاجات المهمة. لكن ما تخليش السوشيال تسحب وقتك كله. اغلى حاجة الوقت، او راح ما بيرجعش. اهم حاجة ما تجلدش ذاتك على الحبة اللي هتريح فيها. الراحة مهمة جدا عشان تقدر تكمل بكفاءة اللي جاي. لو ما خدتش راحة مش هتكمل في حاجة وكفاءتك هتقل. ما تزودش في الراحة وما تزودش في الشغل، ادي كل حاجة حقها. التأمل وتمارين التنفس، لما تحس انك مشتت والمعلومات مش داخله دماغك ومتوتر، خد دقيقه ووقف، خد نفس عميق 10 ثواني وخرج النفس. الحاجات دي بسيطه لكنها بتريح عقلك وترجعه للتركيز من تاني. النوم الكافي والاكل الصحي. التشتت مش بيجي من التكنولوجيا بس، لو مش نايم كويس واكلك مش صحي عقلك هيكون مرهق ومش قادر يركز على حاجه. خلي دايما في جدولك وقت كافي للنوم، وكل اكل متوازن عشان ما ترهقش عقلك بقله النوم والاكل غير صحي. وفي النهاية عايزك تعرف ان التشتت جزء طبيعي من حياتنا، لكن الحل موجود وبسيط لو عرفنا نطبقه. اهم حاجة انك تبدأ بخطوات صغيرة. ولو كنت متابعني من الاول وشفت الفيديوهات اللي فاتت، انا كل كلامي بقولك فيه انك تبدأ بخطوات صغيرة، وده مش عشان انا مش لاقي كلام وبكرر كلامي. نحت الامواج اللي على الصخر مش بسبب قوة الامواج، ولكن من استمرار ضرب الامواج على الصخر. استمرارك البسيط هو اللي هيصنع الفرق.
ابدأ بخطوة بسيطة واستمر عليها، وبعد كده ابقى كبر الخطوة. لكن هتبدأ مرة واحدة هتحرق طاقتك كلها ومش هتعمل حاجة. لو عجبتك الحلقة ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتعمل شير عشان نوصل لأكبر عدد من الناس. أشوفكم في الحلقة الجاية وخليكم مركزين. سلام.